نازكيني موسى، راح اعمل لكم احلى سندويش بالعالم. احلى سندويشه هلا بتاكلوها منين؟ عند عمك العطار. بتجيبوا شوكولا، هاي بس عندي بتلاقوها. يلا ها. بس عندي بلاقوها، شو بلاقوا؟ شوكولا روبي. روبي حمصية. اي هلا الاولى حموية قلنا اهو. هلا الاولى عن حمو انت. نعم. حموي. والله عرفت من ضحكتها. هلا الاولى هاي الشوكولا لكم كمان. تعال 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 دوقوا. ماشي. تعال حموي. خو. دو دو هذا الحمو دو. نحي الله. ده دعم. ده دعم. تعالوا تعالوا. سلام. سلام ان شاء الله. لك يا حي الله بالاسلام الغالي. هات واحد قشطة هات. دو عبد الرحمن. ليش ما ببدا مع الشغلي؟ والله ما ببدا مع غمس تنتعش. زعمراني بيطلع صوت ولا ما بيطلع صوت؟ زعمراني وفصلوا ولا؟ ليه ما حطوا؟ تعال امان. زورنا عند العطار، انا بدي اعرفك على ابو عبد الرحمن شخصيا. اطيب سندويش بتاكلوها وين؟ دقيقة عند العطار. نعم نعم نعم، صحيح صحيح. أوه. الله يكرمك، حياك الله حياك الله، الله يحفظك. شو جانا جديد؟ الله معكم، مع السلامة. بيعوها هاي ناقصة، معلش سامحونا اذا خير بلال بياكلها 35 درهم. الك ب 10. جاني شوكولا روبي، بس هاي بتلاقوا عندي شوكولا روبي كبيرة وصغيرة. 10 دراهم. اجاني هذا. شو السوري ماشي، خذهم لهم كلهم التيت. اجاني الروبي السوري. روبي سورية. تويست ال dark دانس. جيل الله، جيل الطيبين هاي. هاي جيل الطيبين هون، دخيل الله ما اكرمك. دلكيت، كم دلكيت فيه؟ دلكت dark وحليب وشوكولا. والروبي البندق. لك ولا نصك الحلو. يا هاي إيه كانت غناية هاي لك ونصك الحلو. هاي الروبي لك ولا نصك الحلو. جاب ابو بلاون. صحيح هو اصله حمصي حمصي حمصي، وهون حمصي ابو سلام حمصي كمان. لا درعاوي. قول والله. والله درعاوي؟ اعطيناك جنس الحمصية. والله لسه جكارة بالحموية. نص يعني هي نصك نصك الحلو؟ روبي روبي روبي. ليك ليك. ايه شو هي الدعاية كانت؟ إلك ولا نصك الحلو. إلك ولا نصك الحلو؟ مين نص الحلو؟ تتقاسموها هاي. انت يا ابو عبد الرحمن. ايه انت الحلو كله. والله ما مثل بلا غزة عم تغزوا بعض. خيو هلا وصلوا دول، تعال تعال سخنات، لمس لمس ادي رقم اسلام، لمس احترق ايده، احترق ايده. باردين. سخنات تازه fresh، هلا اجوا من الحمص، هلا اجوا من الحمص، يا حي الله من زارنا، وهاي اجت من الحمص، روبي، شوكولا روبي، تاكل ومعنا الك ومعنا نصك الحلو، يا حي الله من زارنا، يوم ب 8 2.